Salam alaikum, Inch'Allah تكونوا ملاح. On se trouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo اللي راح نقراو فيها la maturation تاع اللايغان. لازم تعرفوا عفسة انه عفسة مهمة جدا ما قلناهاش الاخرى اللي فاتت. قلنا باللي l'ADN تصرى لها باش عندنا من اللايغان ميساجي لان بروتين عندنا une traduction ومننا من l'ADN عندنا une transcription كما قلنا الخطرة اللي فاتت. d'accord. alors اللايغان chez les prokaryotes غير حقيقية النواة la transduction et la traduction se fait dans le cytoplasme تاع la cellule en même temps. سمناها هي l'ADN راهو منايا و en même temps راها تصرى la production تاع des protéines des acides aminés هكا un acide aminé وهذا لايغان en même temps. كنا شفنا في الليسي في لو كور تاعنا اللي لاصق فيه en même temps. هذا راهو يخرج لي في لايغان بوليميراز في لايغان ميساجي وهذا راهو يديرنا لا ترادكسيون. داكوغ en même temps باش من بعد تيك نحصلوا ان بروتين. هذه شي لي بروكاريوت. شي لي زوكاريوت عند الانسان باغ اكزومبل لا سيلول تاعنا لا عندنا هذه تصرى لا ترانسكريبسيون تصرى في لو نوايو تاعنا وهذه تصرى لنا في لو سيتوبلازم. باغ كونطخ شي لي بروكاريوت هذا كاع في السيتوبلازم. لي زوكاريوت نصف لو نوايو سي لا ترانسدكسيون لا ترادكسيون في لو سيتوبلازم. داكوغ لازم هذه نعاودو نطرقوا لها. هذا واش راني كاتباه هنايا تقريبا دي زامبي دي نوت هكايا. نبداو لا ماتوراسيون تاع لايغان. داكوغ بسم الله. دوكا ديك لايغان تاعنا ميكونش ماتور شي لي زوكاريوت راح يكون عندنا ان بري ايغان ميساجي. On observe cette maturation que chez les eucaryotes كما قلنا. Donc chez les prokaryotes ça ne passe pas. L'ARN messager est initialement transcrit sous forme d'un précurseur appelé pré-ARN messager qui contient des séquences où je fais le pré-ARN messager fait des séquences codantes ou des séquences non codantes. Non codantes يعني العلماء وكاع كانوا يقولوا ما نستحقوهاش. داكوغ وحد الان مازال ما عرفوش اكزاكتومون الهدف من وجود هذه سيكونس. هاد لي سيكونس نصيبوهم داخل تاع الاخرى تاعنا تاع لايغان ميساجي تاعنا ونسموهم دي زانترون نعيطولهم دي زانترون. وعندنا دي سيكونس كودونت راح نسموهم لي زيكزون داكوغ. نكملوا كي سيرون انsuite éliminés par ومن بعد هاد لي زانترون نحوهم ما نسوليش نسحقوهم. في النوايو تاعنا واش عندنا دي زيكزو نيوكلياس دي نيوكلياس. هاد لي نيوكلياس متكونين راح وين يشوفوا لا ديان لا لايغان راح يديغراديوه. داكوغ عندنا زوج اكزونيوكلياس و اندونيوكلياس. لي اكزونيوكلياس اتاك من ليكستريميتي سوا 3 الفا سوا 5 الفا. لي اندونيوكلياس كوب او ميليو. داكوغ دوكا حنايا باش نيفيتيو لايغان ميساجي تاعنا انه يتكوبا من لي زيكستريميتي بار لي زيكزونيوكلياس. سبحان الله شوفوا واش نصيبو عنده. لايغان l'extrémité 5 alpha de l'ARN messager de pré-ARN messager est modifié par l'addition d'une nucléotide modifiée qu'on appelle la 7-méthylguanosine. D'accord, c'est le processus de l'emballage de la tête du coiffe. La tête du coiffe c'est le début on peut dire اللي راح نسموه le capping. في l'extrémité 5 alpha نسموه le capping باش ما يجيش يقطعنا لي نيوكليوتيد. في l'extrémité 3 alpha ما عندناش le capping عندنا une série تاع poly adénylation jusqu'à 250 adénine. d'accord نسموها poly adenine. راح نشوفوا هذايا l'ADN كيف فيه يشبه 100% لايغان حيشبه 100% l'ADN. صاروا une transcription في le noyau. هادوما اللي ما نسحقوهمش لي زانترون كم تشوفوا فيهم. لي زيكزون هادوما اللي نسحقوهم
سوا ديجون هادوما ما سحقوهمش مازال ما اكتشفش العلم واش نديرو بهم. الوغ نحيوهم هادوما باش تمدلنا ان بروتين الافا. داكوغ بصح هدايا البري ايغان ميساجي شوفوا واش يكون عنده الفا. هذه مرسومه احسن، شي مرسومه احسن. خلاص دوكا تنحاولنا هادوما. هذا دوكاتيك نورمالمون راح تصرالو اون ترادكسيون هكذا. هذا اللي نورمالمون يحول لي بروتين باش ينتقل من لو نوايو لو سيتوبلازم. ما لازمش نخلوه هكا سينو يجي ديغراديوه. شكون لي نيوكلياز يجوا ديغراديوه. الوغ واش يصرا؟ صرالو اون ماتوراسيون. لا ماتوراسيون راح يلصق لنا فيها لو كابين كو ليكستريميتي 5 الفا و 3 الفا بولي ا. هذا c'est un ARN mature. هذا نصيبو في السيتوبلازم باش تصرالو اون ترادكسيون باش يمدلنا ان بروتين. لي نومبر تاع لي زانترون راح يختلفوا من جين ان اوتر. عطاونا اكزامبل لي زانترون في الجلوبين نصيبوهم زوج، في الكولاجين نصيبوهم 50، في اللوفال بورين نصيبوهم 7. داكوغ دوكا عندهم بدينا شويه نكتشفوا الهدف تاع لي زانترون. انا بور مو هذا نوع من وعلاه موجودين لي زانترون. لا ميوتاسيون pardon la maturation alternative des ARN messagers ولا نسموهم pardon قنطح لي القلم ولا نسموهم les épissages altérants. واش معناتها؟ معناتها ان سول جين يقدر يمدنا بلوزيور بروتين بالمختصر المفيد. وعلاه هاوك هاهو الاخر تاعنا لايغان بري ايغان ميساجي يقدر يمدلنا لي زاكزون 1 و 2 و 3 ويقدر يمدلنا غير 1 و 3 باغ اكزومبل. فالبروتين يعتبر نعتبروا هادوما كاع دي زاكزون. باغ كونطخ في البروتين 2 يعتبر الاو 2 دي زانترون يطير مع لي زانترون. الاو 2 est considéré comme un exemple pour la protéine 1 ou comme un intrant, ça veut dire ما تسحقوش pour la protéine 2. Ça veut dire un seul gène يقدر يدير لنا دو بروتين ماشي توت لي جين بيان سور. هنا وين اكتشفنا كيفاش باش اكتشفناها؟ عندنا ان جين يمدلنا بلوزيور بروتين يا خي. alors on dit que وشنو لو نومبر تاع لو جين صغير بزاف على البروتين. بكري كنا نقولوا عندنا بروتين زعما عندنا 1000 بروتين ولا 100,000 بروتين صافي عندنا 100,000 جين. سي فو. لو نومبر تاع البروتين هنا اكتشف انه النومبر تاع البروتين بزاف كبير على لي جين. وعلاه خاطش ان سول جين يقدر يدير لنا بلوزيور نومبر تاع بروتين. هذا هو بلوزيور تيب باردون تاع البروتين ماشي توت لي جين بيان سور سيغتان جين. هذا هو كاع واش شرحنا هنايا. تقدروا تقراوها وحدكم صح كاع في الشرح. عطاونا اكزامبل لي ليمفوسيت بي سينثيتيز وشنو الاي جي ام ام الاي جي ام اس. هذا هو بري ايغان. شوفوا هنا عطانا 1 2 3 4 5 جوسكا 6 باش يعطينا الاي جي ام ام 41 اسيد اميني فيه. وهذايا عنده 20 اسيد اميني عطانا غير 1 2 3 et 4. ça veut dire 5 ou 6 pour هدايا ال IgMS sont des intrants وهادوما sont des exemples. 5 ou 6 sont des exemples pour l'ARN هذا. دوكا حنا هضروا شويه على هذا الفيران. هذا البوا موليكولير تاعو صغير الوغ يقدر يخرج لنا من لا سيلول داكوغ باسكو عنده ان بوا موليكولير صغير واصلا هو سيكريتوار يعني عنده ان رول سيكريتوار صافي لازم يخرج لنا من لا سيلول. باغ كونطخ هذا البوا موليكولير تاعو بزاف ثقيل الوغ راح يلصقنا في لا ممبران سيلولير داكوغ باسكو البوا موليكولير تاع بوا موليكولير ثقيل. الوغ انا هنا les acides aminés permettent de sortir l'IgM hors de la cellule alors que le 41 acide aminé تاعنا تاع l'IgMM vont permettre يسمحوا لهم pour la fixation في la membrane cellulaire. الMB c'est la membrane وهذا C c'est la cellule. ما تعرفوهم. دوكا حنديروا une hybridation moléculaire. واش حاب يقول une hybridation moléculaire تاع ADN ولا بري
ايران ام. هنا كي راح تشوفوا تفوكسوا بيان راح نشوفوا باللي هذا الطويل هو لاديان، وهذا الاحمر هو لايغان ماتوري، لايغان ام ميساجي ماتوري. ماتوري ça veut dire ما عندوش انترون، هذا بريماتوري عنده لي انترون. ماتوري هذا ما عندوش انترون. ça veut dire كاين دي سيت دو فيكساسيون ما بين لاديان et لايغان ماتوري، نصيبوا دي سيت، وكاين دي سيت ما يتفيكساش. هاد لي سيت اللي ما يتفيكساش فيهم هما لي انترون. سي tout simplement. من 1 ل7 sont des exemples، ومن A ل G sont des introns. J'espère que تكونوا فهمتوني، باسكو هذا l'ADN فيه les introns فيه les exemples. par contre les introns كي ما نسحقوهمش في البروتين تاعنا حيتنحاو. داكوغ في لايغان ميساجي ماتوري كي راح يتنحاو كي راح نعاودو نسقوهم. هذه بيان سور في المخبر ما تصراش فيها ساعات اخرى. كي نعاودو نسقوهم راح يخرجوا لنا هكايا هاد اللي يسموهم واش اسموهم دي بوكل، سي سا سموهم دي بوكل. هاد لي بوكل راح يبانونا سون لي انترون. هذا شويه شرح تاعي. فهمت هنايا واش معناتها اديان ماتريس و اديان نون ماتريس. داكوغ. وهنا نحيو لو دوبل تاع لاديان نربطوه بلايغان ميساجي ماتور. كاين تكامل بيناتهم، ولي زانترون راح يديرونا دي بوكل باسكو ما كاش تكامل بيناتهم تو سامبلومون. البغا ماتريس هنا فهمت برك واش معناتها بغا ماتريس وبغا ماشي ماتريس. برك هنا نقدروا تاني نحطو في بلاصتو في بلاصه لاديان نحطو بري ايغان ام، ان بري ايغان ام و ان ايغان ام ماتوري باش يلصقوا. بصح وشنو هنا راح تخلطكم شويه باغ البغا ماتريس وبغا نو ماتريس. لازم لايغان ام اللي نحطوه هنا تاع البغا ماتريس و لايغان ام باردون هنا نحطو بري ايغان ام تاع البغا ماتريس لازم يتكامل لي مع ايغان ام ماتوري تاع البغا نو ماتريس. باش لازم يكون عندهم تكامل لازم يكون عندك ماتريس نو ماتريس. ماتريس مع ماتريس يتشابهوا ما كاش تكامل. داكوغ لازم يكون ماتريس مع نون ماتريس باش يصرالنا تكامل. داكوغ جيسبر كو تكونوا شويه فهمتوني. الوغ هادي ان فيترو واش حيصرنا نبداو منها. بعدين صار ترانسكريبسيون بدنا بري ايغام ميساجي صاروا ماتوراسيون بدنا بري ايغام ايغام ميساجي ماتور صاروا ترادكسيون بدنا ان بروتين. سي كلير. دوكا هذا شيء ان انديفيدو نورمال. شي لي بكتيري وكاع واش عندهم ان بروتين، عندهم ديريكت بروتين. من البروتين نقدروا نجيبوا له لو كود جينيتيك تاعو، نقدروا نجيبوا منه لايغان ام لايغان ميساجي ماتور. ما نقدروش نجيبوا اللي ماشي ماتور. صافي بري ايغان ام ما نقدروش نجيبوه، نقدروا نجيبوا ديريكت الماتور. ومن بعد تي كيمد لنا اديان سي. الوغ ترانسكريبسيون انفيرس جايه بالمقلوب. حنديروا بالمقلوب باش نجبدوا لاديان. بصح هاد لاديان ما فيهاش لي زانترون، هذيك نرمزوا لها بسي. وهذه هاد ترانسكريبتاز باردون ريفيرس نصيبو غير عند لي فيروس وكاع. هذيك حنايا هذه تجربه درناها في تجربه ماشي في الجسم الانسان ترى. الوغ جبناه من عند الاخر ودرنا هاد السي. ça veut dire هاد السي ترمز لك الكومبليمونتير الايغان ماتور. هاد السي ما فيهش دي زانترون، ça veut dire ADN ما فيهش دي زانترون. d'accord ça veut dire la différence entre l'ADN هذا تاعنا و l'ADN هذا يا ما عندناش دي زانترون. ça veut dire يقدر يصير لنا تكامل. ثم نقدروا نديرو باغ اكزومبل ليبريداسيون. تقدر تكون لي هذه هي ليبريداسيون نقدروا نديروها ما بين l'ADN C و l'ADN تاعنا نورمال. alors pas de boucle avec l'ADN C ou l'ADN ou l'ARN M mature. ما كاش دي بوكل بيناتهم باسكو يتشابهوا 100%. بصح كاين دي بوكل avec l'ADN et l'ADN C. d'accord
La régulation de l'expression تاع le gène chez les prokaryotes. D'accord. واش معناتها la régulation تاع le gène؟ لا سيلول تاعنا عندنا اون سيلول كي تكون عندها بزاف الاخر. حنمد لكم مختصر تاعها من الاخر باش تفهموا هكا اون جينيرال، بعدين نبداو نقراو. لا سيلول تاعنا كي تكون في ان ميليو فيه الجلوكوز، ولا سيلول اصلا عندها لو لاكتوز. لو لاكتوز اللي في داخل لا سيلول هو شنو؟ هو جلوكوز بلس غالاكتوز. ولا سيلول اللي النشاطات تاعها تحتاج لنا جلوكوز. كي تكون dans un milieu فيه جلوكوز ما تحقش دير لا ديغراداسيون تاع اللاكتوز باش نجيبو منه جلوكوز، ما تحقش دير كاتابوليزم تاعو. داكوغ، ما تحقش ديرو. باغ كونطخ الا كانت في ان ميليو فقير من الجلوكوز، صافدير ما فيهش جلوكوز، لازم هذاك لو لاكتوز ترجعو جلوكوز بلس غالاكتوز باش تستعمل الجلوكوز تاع اللاكتوز. فهمتوا شويه؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هذه واش معناتها لا ريغولاسيون. سما اذا كانت في ان ميليو فيه لو جلوكوز ما تحقش تجيبو من عندها باسكو تتفنين تنتجو اصلا عندها هذاك لو ميليو عندها جلوكوز، لا تزيد تجيبو من عندها. باغ كونطخ اذا كانت في ان ميليو ما عندوش جلوكوز، هي راح تجيبو باغ شنو؟ كاتابوليزم تاع لاكتوز، ترجعو جلوكوز بلس غالاكتوز. داكوغ. لي بactéries régulent l'expression de leur gène de manière de ne pas se produire que ce que la cellule besoin. سما ما راحش تبروجوي لنا غير واش تحتاج لا سيلول. ceci leur permettre وشنو؟ de s'adapter avec l'environnement اللي تكون معاه. راح تادابتا c'est ça. l'organisme دوكا des gènes bactériens. l'organisation تاعنا واش عندنا؟ راح نكتشفوا عفسه جديده جامي كنا نعرفوها في حياتنا، هي l'opéron. La plupart des gènes bactériens sont arrangés en des opérons. واش معناتها opéron؟ معناتها plusieurs gènes. Alors sont des gènes qui sont protéines travaillent ensemble. لازم يخدموا كيف باش يجيبوا لنا ان سول برودوي. الى نتجناهم كامل كيف اذا ما ننتجهمش الخليه ما تنتجهمش كامل كيف لازم يكون انصامبل باش عندهم ان سول بوت باش يديروا لنا ميم برودوي فينال. c'est ça. alors la plupart des gènes des bactéries arrangés des opérons qui sont régulés d'une façon coordonnée. Ils codent des protéines organes هذه افتي ما فهمتش واش. المهم خلينا منها. راح نقراو لوبيرون لاك. لوبيرون تاع اللاكتوز، لاك واللاكتوز. لوبيرون لاكتوز فيه 3 جين، هما مجموعه من لي جين اللي راح يخدموا كامل كيف الا كانوا نصبوهم كامل كيف الا ما كانوش نصبوهمش كامل كيف. عندنا لو لاك زد، لاك Y ou le lac 1. En présence de glucose, on trouve pas هاد لي جين. En l'absence de glucose, نصيبوهم. وعلاش نصيبوهم؟ باش تصير ديغراداسيون تاع اللاكتوز en glucose plus galactose ولا سيلول تستعمل الجلوكوز. alors هنا alors qui code des enzymes dont le Escherichia coli a besoin pour métaboliser le lactose. ça veut dire le catabolisme تاعو راح تفككو. c'est le lieu de le glucose n'utilise pas خلاص هذا الشرح اللي كنت نشرحه من قبل. alors le lactose le lactose هو هكا pénètre dans la cellule grâce à des perméases qui il est transacélisé. Il est dégradé par le bêta-galactose. سما اولا هاد لي جين راح نستعملوهم. اول عفسه يدخلونا لا سيلول بار بارمياس، دابا اول عفسه راح نستعملوها. ابري باش راح يصير لهم ترانساسيليزاسيون بار البيتا غالاكتوزيداز. داكوغ. اي ا لا فان راح نستعملو هذا ماشي بيتا غالاكتو ترانساسيليزاسيون تاعهم ترانساسيليزاسيون بار الكود هذايا ا على فان صارهم بيتا غالاكتوزيداز راح يديغراداو بهاد الانزيم الاخراني. داكوغ. الوغ هذا الاول
وبعدك هذا ترانساليزاسيون وبعدك هذا الاخراني. داكوغ. راح نشوفوا هذا الشيء. لوبيرون هذا هو باش البديه تاع دي زونزيم. داكوغ. عندنا البروموتور تاع لو جين وهذا هو لو جين. يصرى لايغان ميساجي وكاع واش راح يديروا لنا لو جين لاكتوز واحد راح يمد لنا نسموها عفسه نسموها ان بروتيين نسموها ان ريبريسور. هاد لو ريبريسور اذا كنا dans un milieu فيه بزاف glucose ça veut dire en absence du lactose pardon ما عندناش اللاكتوز وعندنا بزاف glucose ça veut dire ما يسحقش يدير ان كاتابوليزم. هاد الريبريسور il est actif يروح يلصقنا في l'opérateur ويمنع عنا il inhibe la transduction ou pardon la transcription تاع لي جين. alors le protéine هذا represseur يلصق لي في l'opérateur car il se fixe في l'opérateur et inhibe la transcription تاع هاد لي جين. هذه في l'absence تاع le lactose ça veut dire عندنا beaucoup glucose dans la cellule. كي دوكا العكس واش راح يصرى في لا سيلول تاعنا عندنا شويه غلوكو اون بريزونس تاع لو لاكتوز. كي يكون عندنا لاكتوز شويه في لا سيلول لا سيلول اصلا تكون عندها شويه لاكتوزات شي بزاف يعني باردون شنو نخلط عندها اللاكتوز. كي تكون عندنا لو لاكتوز بزاف كي يكون عندنا لاكتوز سما عندنا ابسونس تاع لو غلوكوز. سما لو غلوكوز راهو شويه سما لا سيلول لازم لها دير كاتابوليزم تاع لو لاكتوز باش تمد لنا الاخر لو غلوكوز بلس غالاكتوز. لو غلوكوز نستعملوه في الوظائف الحيويه تاع لا سيلول. هذا يتنتج لنا نورمال لو ريبريسور تاع لو لاكتوز. فهنايا راح تتفيكسا فيه جي تتفيكسا فيه لاكتوزا تتفيكسا فيه. كي حتتفيكسا ماش حتخليه يلصق في هدايا كي ما يلصقش هنا تصرى لا ترانسدكسيون هكا لا ترانسكريبسيون. انا نقولها لا ترانسدكسيون ما فهمتش. لا ترانسكريبسيون تصرى باش تمد لنا لي جين الا والزد والاكريك. هاد لي جين يعملوا على لو لاكتوز باش يفككوه باش يكون عندنا الاخر. داكو هذا هو واش راح يشرح لك هنا. هذا هو اللي راني شرحته انا. داكو نكمل. هذاك لوبيرون لاك دوكا عندنا لوبيرون تريبتوفان براسك يخدم لو كونترير ماشي براسك لو كونترير تاع لوبيرون لاك. هاد لوبيرون فيه 5 جين الاخر فيه 3 زد والا والايكغيك. هذا فيه الاو والبي والسي والبي والا ا بي سي دي. داكوغ فيه هاد لي زونزيم. هاد لي زونزيم اذا تواجدوا عندنا راح يديروا لنا لا بيوسينتيز تاع تريبتوفان. الوغ في لا نورمال عندنا لا بيوسينتيز تاع تريبتوفان. كي لا سيلول يكون عندها بزاف تاع البيوسينتيز صافدير بزاف تريبتوفان واش راح دير هي راح تحبس لا سينتيز تاع تريبتوفان. لا سيلول ال ميم تحبس لا سينتيز تاع تريبتوفان. كيفاش تحبسها؟ عندنا توجور هدايا الريبريسور تاع الريبريسور يكون اناكتيف. كي يكون لك اناكتيف عندنا انتاج تاع تريبتوفان. داكوغ الا كان عندك بزاف تريبتوفان راح يجي يلصق لنا مع الريبريسور يرجعوا اكتيف. لازم لنا اكثر من وحده تريبتوفان باش يرجع اكتيف. لازم يكون بزاف تريبتوفان. كي يرجع اكتيف يروح يلصق لنا في لوبيراتور ويمنع عنا alors il va inhiber la transcription تاع لوبيرون وما توليش عندنا لا سينتيز تاع التريبتوفان. داكوغ
هو راح يحبس صنع التريبتوفان بنفسه. دوكا هدايا سي لوبيرون ريبريسيبل وهدايا اندكتيبل. لوبيرون اندكتيبل كيما لوبيرون لاك كوم لوبيرون لاك code des enzymes impliquées dans les chaînes métaboliques, ça veut dire l'idée de la dégradation des substrats internes et sont induits par la substrat de ces chaînes. Par contre, l'opéron répressible comme l'opéron de tryptophane code des enzymes impliquées dans des chaînes anaboliques, ça veut dire synthétiser la biosynthèse de la tryptophane, d'accord, et leur expression est régulée par le produit final de la chaîne. Ça veut dire هذا البرودوي فينال تاع هاد لا chaîne la régulation تاعها تصرا به. alors هاد لي جين تاع التريبتوفان يديروا لنا لا بيوسينثيز. par contre هاد لي جين تاع اللاكتوز راح يديروا لنا يحبسوا لنا alors يديروا لنا لا ديغراداسيون. هاد لي جين تاع لو لاكتوز راح يديروا لنا لا ديغراداسيون تاعو تفكيك. هادو ما يديروا تفكيك تاع لوبيرون لاك يدير لك تفكيك تاع اللاكتوز. par contre تاع لوبيرون تريبتوفان راح يديروا لنا لا بيوسينثيز تاع لو تريبتوفان. هذا هو الاختلاف بيناتهم. هدايا شي les eucaryotes chez les prokaryotes. chez les eucaryotes واش عندنا هذه لاصقه في لو كور ديزيام راح نديرو غير هاد لا بارتي ونحبسو. داكوغ لا ريغولاسيون تاع ليكسبريسيون تاع جين شي لي زوكاريوت. حقيقه كي تقرايها هكا كاع كي تقراوها ماش حتفهموها يعني واعره باش تتفهم. انا وحده وكنت لازم شوفوا نحمد لكم اكزامبل. لا سيلول تاعنا عندها دو تيب دو سيلول. هادوما لي سيلول اسمهم لي سيلول سوماتيك. سيلول بانكرياتيك عندها كامل لي جين نيمبورط كيل سيلول عندها كامل لي جين 40 جين 40 كروموزوم تسمى عندها كامل لي جين بصح هي ما تسحقش كامل لي جين. باغ اكزومبل ماش حتسحق تنتج لنا لي جين تاع الميلانين ولا ما تسحقش تنتج لنا جين ما باليش انا تاع كولور تاع العينين تنتج لنا لو جين تاع الانسولين برك. ومندو اكزومبل واحد اخر لا بو تاعنا واش فيها الميلانين ما راش حتنتج لنا لو جين تاع الانسولين عندها ما دير به يا اخي بصح هي عندها في الاخر تاعها في النوايو عندها هادوك لي جين. داكوغ خلاص هنا لهاديك واش قالنا les gènes des cellules eucaryotes sont sujets à voie de la régulation complexe. Donc une régulation complexe. Les cellules expriment seulement 15% de leurs gènes. Comme on a dit, le pancréas تنتج لنا l'insuline برك و تاع زعمتك لا بو تنتج لنا غير الميلانين ما راحش تنتج لنا عفسه ما تسحقهاش هي. داكوغ تما تنتج لنا 15% من لي جين تاعهم. داكوغ هنا كيما كنا هضرنا لا ديرنيير فوا الكروماتين تاعنا راح يرجع لنا عنده زوج لي زيتيروكروماتين اللي ما سحقوهمش بزاف جايين انغولي في هذيك لا سيلول ما تصرالهمش ترانسكريبسيون. باغ كونطخ لي زو كروماتين هما اللي يسحقوهم اللي صرالهم ترانسكريبسيون اسرع وكامل. داكوغ فهادو ما تصرالهم هادو ما يقعدوا اكزيست. ودوك نشوفوا هادو لي زيتيروكروماتين وين راح نسحقوهم. نكملوا نقرا. voilà هنا le profil d'expression des gènes détermine les caractères d'une cellule et son rôle de l'organisme. كما كنا نهضروا ça veut dire deux changements de l'expression dirigent la différenciation تاع la cellule. حب يقول هنا le gène تاعنا اللي راح ينتج هو اللي راح يمد لنا les caractères تاع la cellule. باغ اكزومبل الميلانين كي تنتج نعرفوا بلي هذيك لا سيلول اسمها لا سيلول تاع لا بو. تاع الانسولين نعرفوا بلي سي لا سيلول تاع البنكرياس ainsi de suite. d'accord avant le début انا هنا d'accord هكا سي alors avant le début de la régulation تاع l'expression des gènes
le blocage de certains gènes et l'expression de certains gènes de telles cellules. هذا هو اللي كنت نقول لكم هادوما blocage تاع certains gènes معناتها des hétérochromatines تصيبوهم في les hétérochromatines ou des gènes qui s'expriment تصيبوهم في les euchromatines. D'accord? Allez. On dit qu'il n'y a pas encore une différenciation cellulaire. On appelle une cellule en question qui n'a pas encore différencié. Donc les cellules, les hétérochromatines, marrons différenciées, sont des cellules souches. Les cellules souches sont des cellules non différenciées. On peut نديرو بهم العفسة اللي يسموها الجراف. الجراف ça veut dire الطعم. بدينا exemple تاع cellule souche, il y a une cellule embryonnaire. À se différencier selon l'endroit où l'on greffe. كي نحطو une cellule embryonnaire مثلا cellule souche هي cellule embryonnaire نحطوها نديرو بها الطعم في بلاصة. طعم par exemple راح نمد لكم exemple بالك اللي ما يعرفوش معناتها طعم معناتها زعما انا نحرقت في يدي منه. داكوغ كي نحرقت زعما هذه هي الحرقه تاع يدي راح نجيب زعما من رجلي جلده نحي هذه الجلده ونحطها هنا باش تجيني انا يدي هذيك المحروقه تخرج لي جلده سليمه ونورمال. هذه نورمال ما نحرقش ثم تعاود دير تنتج سيلول خلايا جديده تولينا نورمال وهذه ثاني تولينا المحروقه تولي نورمال. هذا واش معناتها الطعم. الوغ منين حنا نجيبو الطعم باغ اكزومبل لي سيلول سوش هما دي سيلول embryonnaires. Alors elles se différencient selon l'endroit اللي راح تكون فيه. واش معناتها هذه différencier selon l'endroit معناتها راح هادوك لي زيتيروكروماتين راح يولونا دي زوكروماتين باش تولي تنتج لك العفسه اللي تحتاجها الخليه اللي زرعتيها فيها باسكو هي عندها كامل انواع لي جين. Elles sont aussi capables de simplifier par exemple dans un cellule et donner un grand nombre de cellules souches. سما يقدروا ينتجوا لنا plusieurs cellules souches. D'accord? Qu'on peut mettre dans un banque تاع les cellules souches. هاد les cellules embryonnaires بزاف نسحقوهم باسكو ماش حنصيبهم عند انسان نورمال نصيبهم غير عند l'embryon. هاد لي سيلول امبريونير نسحقوهم عطاونا اكزومبل تاع لي مالادي دو باركنسون ومالادي دو هانتينغتون سون دي مالادي نورولوجيك انا عارفين بها بصح هما الاخر تاعهم لا كوست تاعهم جينيتيك. لازم لنا دي سيلول امبريونير باش تصرالهم طعم باش نقدروا نعالجوهم نديروا لهم طعم. بصح هاد لي سيلول امبريونير كيفاش نصيبوهم ماشي نيمبورط كل واحد يقدر يمدهم لنا بيان سور. لازم بالك لا مامون زعما كان يكون عندها ولد مريض بهذا تقدر دير الحمل الجديد باش يجبدوا منهم لي سيلول امبريونير باش يزرعوهم زعما في ان انفون المريض باش يبرى. بصح هذاك الزرع ولازم يكون 100% متكامل معاه اسمه ما لازمش يدير رفض الطعم ويقدر هذاك لو بيبي ما يكونش هكاك كيما يقدر يكون. C'est trop difficile. Alors les cellules souches sont prises des embryons âgés de 5 à 7 jours. لازم ندوهم 5 à 7 jours. بصح ماشي ما تكونلكش à 100%, ça marche pas à 100%. D'accord? هذه هي كيفاش la régulation تاع l'expression تاع gènes chez les eucaryotes. J'espère تكونوا فهمتوا هاد الخلوطة بعد هذه la régulation تاع l'expression تاع gènes. شويه خلطه شويه كومبليكي باغ كونطخ تاع شي لي بروكاريوت سهله شويه. الوغ ان شاء الله في لو بروشين فيديو ان شاء الله راح نديروا لا ماتور لي ميوتاسيون تاع الادي ان في البروشين فيديو ان شاء الله. نحبسوا هنا في هاد هنا سي بون انا كملنا لا ريغولاسيون تاع ليكسبرسيون تاع لو جين. on se trouve dans une nouvelle vidéo ان شاء الله la prochaine fois. ان شاء الله تكونوا فهمتوني و bon courage la révision تاعكم. باي باي.